كتاب جاءنا في دفتيه من الإعجاز ما امتدت قرون. كتاب الله لا تحريف فيه فلا يطغى على العقل الجنون. لم يترك الله تبارك وتعالى لنا شيئا من أحكام الدين إلا ووضحه وفصله لنا، حتى أن الله سبحانه وتعالى قال في كتابه: وكل شيء فصلناه تفصيلا. فأين نجد يا عقلاء الشيعة في كتاب الله تبارك وتعالى تفصيل الإمامة التي هي أهم ركن من أركان الإسلام كما يزعم علماء الشيعة؟ أين نجد تفصيل الإيمان بإمامة الآئمة الاثني عشر، سواء الباقر أو الصادق أو الجواد أو الرضا أو الهادي إلى الإمام الأخير عندكم محمد بن الحسن العسكري؟ وقد قال الله تبارك وتعالى في سورة الإسراء: وكل شيء فصلناه تفصيلا. الحكم لك أيها الشيعي العاقل.